السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شحالكم؟ شماسي؟ جينا اليوم حلقة زوينة ومطلوبة وسولتوا عنها مرات، المخبوطات اللي هما المخطوبات، ما لك وما عليك، الأخطاء اللي تعدلي وياكل ما يلا تعدلي. هذه المرة لا نجيبوا الخطأ ولا نجيبوا له بديل مباشرة. حكمناهم وعجلناهم وفرزنا منهم أكبر ثلاث أخطاء شائعة وتعرفون كاملات، وجبنا لهم حلول. أخطاء ما يلا تعد طفلة زينة ومتعدلة تعدلهم ولا عاد مخطوبة، أخطاء طابوهات واللي كان يعدلهم ويوقف ياك تكمل الخطبة ويخلق العرس. هذه الحلقة للنساء فقط، وبالتالي الرجالة تفضلوا من غير مطرود، غير ما انكم خايفين. الحلقة إن شاء الله روحنا منين تطبق كما يجب تصب الله في منفعتكم. نبدأ حبيباتي، like و subscribe فضلا وليس أمرا، ومشي الحلقة والله القناة لأي حد تشكوا انتوا عنه يقد يستفاد منها. الله قصة حق نبدأ. ثلاث أخطاء انطلاقا من تجربتي الشخصية وناس عايشتهم وشفتهم يعدلوها، نعرف أنا عنهم يخسروا الخطوبة. الخطوبة يا حبيباتي ما هي إلا وعد بالزواج، لا أكثر ولا غير. قيل يخلق قيل ما يخلق، إن شاء الله ولا يخلق. يعني ركزي معايا وسمعي. أول خطأ تعدلوا واحدة مخطوبة، الهاتف وما أدراك ما الهاتف. أنت فين؟ أنت منين؟ إيش قست؟ مع من مشيت؟ كلت، شربت، تغديت، تعشيت، استعملت الحمام عزكم الله. هذه حس امك حذاك، يا حس ايش قالت، توخلت، جاك صاحبك، ايش تقاولتوا، وا وا وا. تتربصي بذا الراجل، تعيشي معاه اليوم بتفاصيل وما تخلي شيء منه يفوتك، ولا فاتك شوي لابد ينقالك بالتفصيل المهم. علاش تتربصي بذا الراجل ولا مازال خاطبك وسكنتي له في التليفون؟ لا شدك مباشرة الليلة وذا الحد آخر يلهي ويعود في المعتدل. صح حبيبتي غنتربص به وغدي انتي يولود لك، انت هي اللي يلا تعودي تتلبي بالاعتدال مولي. ما هو تلفنت لك صونات مرتين ما جاوبتني، انا مشيت لك message خرجت وما جاوبتي. اخبارك انت ماشي ال message، اخبارك من التلفين مو عليك، كان علينا عاد عليكم. ما تلفني له، ما تسوليه، ما تفوتي كيف الا جبرتيه مرة واحدة في النهار ياك لاباسك بخير شماسي. ما نعد انا عند اسره ومزلت عندها، انا عند ابو وام واهل ومزلت عندهم، ما طرشي واحد لي يشدني، ما انت منشاور في كل كبيرة وصغيره. دوك الناس اللي كنت نشاور سابق يخطبني هما اللي مزلت نشاور لين يشدني، منين يشدني امري بيدو بالتفاهم بالمودة والرحمة. سابق ذاك ما طرش يا حبيبتي. زيد غبا تزيد حبا. الغلط تتربصي له في التليفون وتعيشي معاه 24 hour في التليفون، ما تخلي شيء تفصيل من تفاصيل حياته تفوتك. الحل زيد غبا تزيد حبا. طفيلات منين تكثري في الكلام معاه تمشي اللهفة ويمشي الاشتياق ويمشي حب سماع صوتك، الجاذبية تمشي. تي اخبارك تي شوية بنتي هي اللي يلود لك. سو حبيبتي الخطأ الأول كيما قلت وعدت عليك، ما تمي تتربصي بيه، خليك cool وهادية ومن تخيمة معلومة، ما تلفن عليك، معناها عندها تعدلي مع كل حد، ما تلفن ولا والو. الحل زيد غبا تزيد حبا. الخطأ الثاني وكارثي نعرف ياسر من نافي يعدلوا عندهم اللي علاقة بالتلفون. شوفي حبيبتي ها رقم الصيد حق الله سجل طلعي له، شوفي كانوا لي يجاوبك والله ما يجاوبك، لا يجاوبها هو مو نبي مرسل، ولا ما جاوبها مولي عيب عدلتي شي خاسر، معناها عندك تي سياسة تجسس حية عندك، معناها عندك تمنين يشدك ليه تجسي على التلفون وعليه وعلى وراه وقدامه ومش قاس وجاب، وهذا لا يبشر بالخير. الرجالة ما يجربوا لأنه 99% منهم لا يطيح في الفخ، هو لا جيعان وجابر بسيسة، وبالتالي الرجالة ما يجربوا. وأنا مولي ما نحضر درجة خطيبي نعطي رقم لصاحبتي جربيه. منظرك قدام صاحبتك ما تخممتي فيه، بريستيجك قدام صاحبتك منين يجاوبها ويا عمري ويا حياتي ما تخممتي فيه. بعد 100 سنة وراهي لي تقول لكل حد وتقول له جحدها. وبالتالي انا خطيبي داخله معاه الحل، داخله معاه بالنية، ما نجرب وما يجربني، كبر هو وغلى من ذاك، والدليل عني جيته وقبلت عنه يشدني مستقبلا. انا نعرف، انا ما نجربه، انا هو نعرفه، كنت ما نعرفه ما نقبل يخطبني. الغلط تجربي، الحل دخلي بالنية وخلي عنك تجربته. أغلط انت وزين وعقل من ذا، حتى تي الشراتن ما يعليتهم يعدلوا ليه هما الخاسرات، ولا تخسر الخطبة إلا مشى معاها في الخط، إلا عاد ما عندك، إلا عاد اللي فيك ماء تمي معاه، ولا عاد اللي في علقك دم تفتصلي معاه، وبالتالي انت متضرة. انتوكا على كل حال انت يا جابرة ضر. هذه الثانية. الثالثة يا حبايبي، إلهي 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 إلهي، بغيت ندور، جيب لي تاكوس، تاكوس اللي يفوتكم، بيتزا، جيب لنا كذا، صاحبتي لي تعرس، صاحبتي لي تفعل، اختي من خالتي لهي، وذلك كان يصرف عليك سابق يخطبك هو منهم، ذا اللي كان يفورن عليك سابق ذا منهم. انت ذا الراجل استنزفتي، ما خليتي عنده بيضاء ولا سوداء باش يشدك، انت باش يشدك. وكما اللي تنعتلو انتو عندك مرا مسؤولة وانت لا، واحدة في الجيب، واحدة في ايد في جيبه، والاخرى ترفدو دير في جيبك انت. وهذا ما هو زين ولا هو دليل على اي نوع من انواع التربية. الناس اللي كانت تصرف عليا اللي هما اهلي مازلت عندهم يصرفوا عليا لين يشدني وراه يحلها الف حلال، فرض عليه. غير هذا ما يمنع عنك تجربي تخرصي، كانوا كريم والله مو كريم، بيقع البخيل منهي عن مجيله. وبالتالي يس نخرص نشبر خرص، مرة كانوا كريم والله مو كريم، مرة في عيد والله أي شيء اللي جاب لي هدية نقبلها، غير نطلبك أنا أنت لا خاطبني، make no sense. So المشكلة الثالث والأخير، طلبت الرجالة الخطيب استنزافه ماديا. الحل الطريقة اللي كنت عايشة بها نعيش بها، الطريقة اللي كنت مسيرة بها حياتي ومديبانية بها أموري وعايشة فتبارك الله بطريقة لائقة، لدرجة عني أنا وهو توافقنا وقررنا عنا نخطب وبعدين نتعرسوا، تم عايشة بها، ما كنا ركوبا ولا طحنا. المشاكل الثلاثة هي روحاني سابق نعلي عليكم المشاكل. أغلب الطفيلات تم تستنزفوا وتقول لي لا لا تعرفوا لاش باش تحطوا في لاله مولاتي ستاتي، وتقول ده جابوا السيد كثر خيره، تشري معاه ورد من فضته وتطرح، جابوا هو لاش؟ ما عنده أي معنى، ما عنده أي معنى ذا اللي تعدل. وهو إلا عاد كريم لك انت، ولا عاد بخيل لك انت. احنا القبر ما جاي فيه مملة، العروسة للعريس والقريل ما تعيس، احنا اش يعنينا فيه؟ لا العين والبلابيس حبيبتي، لا العين والبلابيس. والله ما اللي تشفى فيك الناس تقع لاش؟ الناس منين لحقت انت مازلتي تقبضي شي ما هو مهم، بكط من شوكولاتة ترمى جايبتها $5 5 دراهم وتطرحها وتقولي جايب الصي. نعود شوي، نعت شوي من الرقي والأناقة. الأناقة راهي ما في البس، راهي حتى في الكلام حتى في الأفعال. نعود أنا إلقنت متخنفة كاع عن شي عندك أنت، بيا هذا اللي يخليهم لي كانوا يصرفوا عليا ويعطوني سابق نجيك أنت تخطبني أنت، غمني نجيك فرض عليك كل شيء. ما أنا قبل فلتو، ما نستنزفو، ما نتمي لا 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 ونتفقع يا كي نعطالي جيب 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 جيب، ما تخلي حبيب. نرجع للأخطاء الثلاثة. الرجالة ما يتلبوا وما يطيح بخلاقه، ذاك اللي يجيب لك الرقة ويجيب لك يطيحك من أخلاقه ويضمنك، وبالتالي احتمال خيانتك كبير بك اللي تبغيه يعرف عن المسيريبة ويلها ويل أمها. ثانيا ما نتربص به، أنت نتلفن عليه وانت منين تشكس مالي، ما نقلع منه الفضل وما نجرب. أنا لا مخطوبة، قيل يشدني وقيل ما يشدني، ونحاول ما أمكن زمن الخطوبة نتملى بكرامتي. ولا بكياني، ولا يقبض مني بيضاء ولا سوداء، مادية ولا جسمانية ولا أي شيء، ولا صورة ولا أي شيء. انتم أنا كما كنت، لا فلان ولا فلان قال عنه ليه يشدني وجا قالها لهلي. وني بكم الله يستر عليا وعليكم، يصلح حالنا وحالكم. ولا تنسوا ديروا like وتسبسكرايبوا في القناة وتمشوا الحلقة لأي حد تحسوا انتم عنه مهتم، والله قد يستفاد من هذه الأخطاء اللي كنا نعدوهم كاملين وفهمنا واستوعبنا. عند اللي كان يشوف الشيباني قاعد ما شافه فوق العش الواقف. وين؟